الرحيم مشاهدينا الافاضل، اهلا وسهلا، نحييكم في نهائي كاس السوبر 28 في تاريخ كرة القدم، الجمع بين حامل لقب دوري ابطال افريقيا وحامل لقب كأس الكاف على ارض الدوحة للمرة الثانية على التوالي هنا في قطر بين الكؤوس، وفي الجهة المقابلة على التوالي الخاسر لكأس والحامل الرجاء البيضاوي. كل التكهنات واردة والاحتمالات قائمة جديد مقارنة ببداية الموسم مع هذا الميركاتو. نشهد مغادرة أنيس البدر أمام المدافع حازم إمام، معروف أيضا بارتقائه بمحمد عبد الشافي في المراوغة والدخول. محمد هيلا بابا جول كانت في اتجاهه، فاتت منه ضاعت. لما استعمل الهوي هز الشباك، تهتز الشباك في الثواني الاولى وجول. يوسف اوباما يفعلها ويسجل اول اهداف منذ البدايه، ولكن الذي فعله محمد عبد الشافي على الجهه اليسرى والمراوغه من امام بلال بن ساحه والتوزيعه بالمليمتر بالروعه والدقه اللازمتين. واو، ارتقاء رائع، ولكن الزمالك يفعلها ويفتح مجال التسجيل، سجل اول اهداف المباراه. شكرا لله وبعد ذلك شكرا لك على هذه اللوحه الرائعه جدا. واحد المغربي اشرف دخل، يواصل اشرف، هاي كره جول، هاي كره جول، هاي كره جول، هاي كره جول، هاي كره جول. اشرف لعبه التوزيعه والركنيه، يبادر ويدخل بقوه ويسجل مثل ما فعل الزمالك، والركنيه تنفذ خطيره بالراس. التغطيه دفاعيه في الوسط، والضغط الان تونسي، كره بعيده، البحث عن مصطفى محمد، تغطيه دفاعيه رائعه. الكره البعيده الهائله لحمدو الهوني، اول كره يلمسها المهاجم الليبي من هنالك. حمدو خطيره، عوده الموفقه من محمد في اتجاه بلال بن ساحه في القائمه الثاني، ولكن محمد عبد الشلوني يلعبها لوترة، ترجع لحمدو الهوني، كره خطيره، بابا رائعه، يا سلام، لكن كره بونسو مرت جانبيه. هاي اللعبه من زاويه اخرى، وترى حمدو الهوني بدقه وبروعه خرجها في الخلف، حب يرجعها لوترة، ولكن التعديل. شوف اللعبه من وترة كم كانت رائعه، ومن حمدو الهوني بروعه كذلك تجاه الغاني كوامي بونسو بيسرى حتى على يسار محمد ابو جبل، وراحت الكره ضايعه، خرجت برا في اول كره خطيره للترجي، كاد ياتي جول ولا اروع. نعم، في منتهى الروعه اللعبه الثلاثيه ضاعت. اول كره صعبه لعناصر الترجي، صعبه لصلاح الزمن، بالله عليك هذا صاروخ يا اشرف. اوي او مصطفى محمد سدد صاروخ بقوه وروعه، يا سلام، ولكن الدقه غاب من المتميز مصطفى فوق مرمى الحارس معز بن شريفيه. خطا اخر يصفر الحكم. عناصر الزمالك في منطقتهم، الكرة البعيدة من اليعقوبي من هنالك، خطيرة، الهوني يستلمها بروعة والتسديدة وجول. يا سلام، كرة ثانية من نفس اللاعب. دفاع الزمالك نسي حمدو الهوني في القائمة الثانية. صالح بلال بن ساحة على المراقبة اللصيقة الغير موجودة، بلال بن ساحة ينفذ الركنية ووترة، لكن فاق رقم 30 هدف. كرة رجعت لبن ساحة، تروح لبن غيت، هي الكرة بن غيت يستفيد من خطأ الحكم، خلى اللعب، هاي صعبة، التسديد ثم التسديد بقوة عن طريق مصطفى محمد. شوف كيف استلم، يا مصطفى يا محمد انت سم، نعم انت سم، وتسديداتك سم. على يسار الجدار بلال وخليل ينفذ كرة الدفاع وبن غيت. لحد الان اشعله الزمالك بتسجيله لهدف مبكر. هاي الاعاده من زاويه اخرى، بن غيت لم يكن لديه متسع من المكان على مرتين. محمد ابو جبل وتملاق ابراهيم وترى، ويبقى ساقط على ارضيه الميدان، يخلي رفقائه يتنفسوا شويه. نعم، فريق الزمالك في حاجه الى انه يتنفس شويه بعد الضغط، يتنفس شويه بعد عوده نادي الترجي، ويعطي الفرصه للجميع لكي يتنفس، ويعطي الفرصه للطاقم الفني لكلا الفريقين لكي يوجه لاعبيه فيما تبقى من عمر الدقائق المتبقيه من هذا الشوط الاول الممتع. مع بانسو انطلق بلال، راح بلال
انطلق بلال وغطى منطقته محمود حمدي بروعه واخرج الكره. حكم لانه كان بعيد ومغطينه اللاعبين، ولكن تغطيه كانت رائعه من قبل محمود. سيد الحكم لا، ليس هناك اي خطا ابدا، لانه محمود حمدي لعب الكره بروعه من امام بلال، بل قال ضربه مرمى حكم المباراه. يلا نشوفوا اذا كان ضربت في بلال بن ساحه الكره هذه. اوب اي انطلاقه صعبه وخطيره، التوغل بن شرقي الخطيره، بابا جول وبابا دخلت الكره. لا، فرصة قاتلة سانحة للزمالك، اللعبة ولا أرى بقوة وصدها الدفاع، اللعبة رائعة في القائم الثاني، استلم كان لديك على يمين الحارس معز بن شريفية، فرصة جول ثاني ضاعت الكرة من بن شرقي في القائم الثاني، معز بيسرى خرجها، واللي ضرب الكرة في الياس شتي، موقعه كان رائع الياس. شوف يا اللعبة كم كانت رائعة والهوني يلحق على الكرة ويتفوق ويرجع لإلياس شتي. إلياس فوسيني كوليبالي هاي صعبة هاي صعبة هاي صعبة هاي صعبة من هنالك على الجالي ومن زيزو الحق الكرة والتغطية الدفاعية. هاي الخليل الشمامي خرجها في التمرير. طارق يلعبها في العمق. هاي صعبة هاي صعبة وتسديدة وبن شرقي واي يا سلام عليك يا مصطفى يا محمد، يا سلام يا اشرف، اللعبه ولا اروع، ها والسم موجود في كل مكان. مصطفى محمد يسدد، بن شريفيه يصد، وبن شرقي كورته عاليه. هل سيندم الزمالك على تضييع كل هذه الفرص؟ هل سيندم؟ خاصة وأن الساسي يعرف معز ومعز يعرف الساسي. فرجاني يستعد، فرجاني ساسي يسدد كورة والركنية ضربت في الجدار وراحت ركنيه. اخر كره واخر لعبه ملعوبه في القائم الاول بالراس في الدفاع، رجعت مره ثانيه من هنالك لزيزو، ما زالت الخطوره مره ثانيه، ترجع مباشره على الجهه اليسرى. محمد عبد الشافي يلحق يلعبها بينيه مع فرجاني الساسي. الرجاء البيضاوي امام نفس الفريق الترجي. ضربه الانطلاقه تعطى مجددا من فيكتور ميغيل، اللاعب الجزائري يستعد لتنفيذ هذه الرميه من امام محمد ابو جبل، عبد الرؤوف ومحمد ابو جبل وبن غيت. هكذا لا يكون عاده في صالح عبد الرؤوف. بن غيت يستعد لتنفيذ ضربه الجزاء، بن غيت وسجل جول. السؤال الذي يطرح الان على الزمالك، كيف سيكون حاله؟ الجماهير الزملكاويه يعرفون حال الزمالك عندما يكون متقدم. يا سلام عليك يا بن غيت في الزاوية اليسرى يعدل النتيجة للترجي. 1-1 في النتيجة الآن، الزمالك والترجي التونسي. الآن بالنسبة للزمالك، بالنسبة للترجي لا أعتقد بأنه، ويعرفون حاله عندما يكون متأخرا في النتيجة، ويعرفون حاله جيدا عندما يعود الخصم. تنطلق المباراة من جديد ويبعث اللقاء من جديد. عبد الرؤوف بن غيت الجزائري يعدل للفريق التونسي على المصري بهدف مقابل هدف. الشعباني كان عنده حق انه اقحم بونسو، ضيعتها يا بونسو. بن شرقي راح عنده الكره الان، يمر بن شرقي، كره صعبه وكره صعبه بابا يتراجع. شوف الخطا الذي ارتكبه هنا بونسو، وبعدها تبعه معي محمد علي اليعقوبي كيف تراجع امام بن شرقي، مر من امامه ورجع. وين رايح يا يعقوبي؟ وين راجع يا محمد يا يعقوبي؟ هدفان مقابل هدف صارت النتيجه الان، والزمالك صار متفوق. يا بونسو في وقت نشكرتك. مره بن شرقي راح، بن شرقي دخل، الدفاع تراجع. شريفيه الزملكاويه يفعلونها امام الترجي بفضل المغربي اشرف بن شرقي بروعه على يسار بن شريفه. جول أشرف بن شرقي. مناصر من ضحايا نادي الزمالك، وعند الدقيقة 74 كرة خطيرة. لا مصطفى والسلوان إن شاء الله. لمسة يد وبطاقة صفراء يخرجها حكم المباراة. محمد في هجمة معاكسة، خطير في الهجمات المعاكسة. مصطفى يلعبها من هنالك، هاي كرة صعبة التسديدة والحارس
سلام. بن شريفيه ينقذ الترجي من كره. فرجاني ساسي يلعب على الجهه اليسرى مع زيزو، زاد في السرعه زيزو يبحث عن الخطا ويستفيد منه. لا، حكم فريطاس يقول لك العب. بعيده في القائمه الثانيه لحمد الهوني بالراس، الكره خطيره. فادي يحاول يمر يرجع للخلف، هاي كره تسديده والدفاع وعزيمه كبيرتين. سامح الدربالي على الجهه اليمنى يراوغ، سامح الدربالي وزع كره بالراس وبقوه. سيدي كوليبالي اي تستحق عليه البطاقه، ومش البطاقه فقط، تستحق عليه الخطا والبطاقه. شوف الاستناد على حمد الهوني، هاي كره صعبه مره ثانيه وفقدوا توازنهم اللاعبين التوانسه، تقريبا لم يعودوا قادرين على تمرير الكره. على الياس شتي مره ثانيه، شتي يرفعها كره خطيره بجول. بابا وضع تسلل خطيره وجول، والحكم صفر قال فيه دفع. شوفوا الاعاده، دعونا نشوف الاعاده ماذا هنا. ليس هناك وضع تسلل، فيه دفع في تقدير الحكم هنا. كره الياس شتي في القائمه الثانيه هنا، لا نشاهد الدفع لانه تمت العمليه هنا، وارتقاء في القائمة الثانية بالراس في الدفع في تقدير الحكم على المدافع محمود حمدي. يصفر الخطا وينقذ الزمالك من هدف التعديل، ويفوت على الترجي فرصة تسجيل هدف التعادل. انطلاقة صعبة من هنالك، فروسط فرجاني يصارع، هاي كرة صعبة، هاي كرة صعبة، هاي كرة صعبة، تسديدة ولا شوف كيف انطلق هنا بن حمودة، استلام للكرة وانطلق بقوة خلف العمق. 21 سنة، قدرات كبيرة جدا. بن حمودة دخل وسدد بروعة، ولكن هاي الركنية لمحمد الرعوف بن غيد. اي وسهلا. جماهير الزمالك عامله جوا. الكره بعيده في الامام، التغطيه دفاعيه من هنالك عن طريق المدافع محمود حمدي، والتوزيع خطيره وسابا دفاع رائع. محمود علاء يتمكن من اخراج هذه الكره في الركنيه للترجي. عبد الرؤوف بن غيث يلعبها بسرعه، هي صعبه. حمد الهوني، حمد الهوني واو بصعوبه. محمد ابو خطيره لصالح الزمالك، تلعب عرضيه، كره جول، كره جول، كره جول، كره جول، كره جول. بابا الزملكاويه يطيحوا بالترجي ويفوزون بالثلاثه. اللعبه بالمليمتر وهدف ولا اروع. 3-1 صارت النتيجة. فعلها أشرف وسجل ثنائية، يا سلام. فعلها أشرف وسجل هدف رائع. 3-1 صارت النتيجة للزمالك أمام الترجي في لعبة معاكسة بدفاع منظم، دفاع قوي. الزمالك يفعلها بالترجي ويسجل الثالث 3-1 في الوقت بدل الضائع من عمر هذه المباراة. مشاهدي الأفاضل، أشرف بن شرقي انطلق، أشرف بن شرقي استلم في لعبة معاكسة. جماهير الزمالك جنونها، جماهير الزمالك تنفجر في ملعب ثاني بن جاسم في الغرافة. يا سلام، جول ثالث يضربوهم بالثلاثة. الزمالك بروعة في هجمة معاكسة، ويا له من جول.